وهما الاخوان كما كتشوفوا. donc اول حاجة كنديروها كنفوتوا شوية المراية ديالنا هاد ال poteau هذا اللي على اليمين. donc l'étape الاولى راكم عارفينها، هي marche arrière، دارت ال signal ديالها على اليمين، يعني طلعت ال signal الفوق، ها هي داخله مع الطريق كما كتشوفوا، داخله غير بشوية وبالثقاله، ما عندك لاش تزرب اصلا، فهمتني؟ صافي كتحطي الطوموبيل ديالها، ها هي دورات نص دوره، عاودت رويد، دخلت شوية الطوموبيل، لقات الطوموبيل ديالها مايلة شوية على اليمين، ها هي دابا كدور على اليسار، ديك نص دوره اللي دخلت بها تعاوطات ليها الطوموبيل وكتعاود الروايد ديالها مزيان. هاد l'étape هذا اللي خدامين عليها دابا ديالاش؟ ديال marche arrière الشريف، الرجوع للخلف مزيان. ها نتوما كتركزوا كتشوفوا ديك المراية ديالكم، طبعا عينك ميزانك ما تفوتش 20 سنتيم بينك وبين التروطوار، بين الرويضه والتروطوار، وانت غادي معها سيري وسير. ها هي غادا مزيان، يعني شتي كيفاش كتخدم marche arrière غير بديك الربع دوره، فهمتي؟ ها يلا سير على الله. لا ولا ما هي غادا مع التروطوار ديالها، ديما حاضيه اللور ديال التروطوار في غادي، يعني داك l'espace اللي بين التروطوار والرويضه ما خصوش يتزاد بزاف. ايوا صافي ديك الساعة كدور كلشي على اليسار طبعا. شوف يلا كتشوف جا شي واحد من تما، حنا خارجين صافي، حنا خارجين ورجعت جوج دورات ديالها مزيان. الطوموبيله هي غادا على اليسار، دابا خصها تدور شوية على اليمين باش تلقى الطوموبيل ديالها تجيبها معاوطه مع دوك العواد ديال ال parking. ديما بقى تشوف بعيد، ديما بقى تشوف في المستقبل ديالك الشريف، ما تبقاش تشوف حداك باش كيبان لك ال direction مزيان. اهم حاجة هي تشوف بعيد وكتميز وتقل الطوموبيل ديالك. donc الاخوان بعد ما تسنينا parking خوا، ها هو parking خوا، حنا نمشيو نباركيو مزيان. كنمشي مقاد وكنشوف الطوموبيل ديالي فين مايلة، كنركز كنسول راسي فين مايلة هاد الطوموبيل هادي، فين خصني ندور، فهمتيني؟ تقل الطوموبيل ديالي وشوف الطوموبيل ديالي فين مايلة. donc غنمشي مع العواد ما نبعدش بزاف، وغنشوف العبار رقم 1 راه فين كاين على اليمين، غيجي لي مقابل معاه مع داك العكاز. ديك الساعة فين ندورو كلشي اللي عنده، هي دورات، يا هي قتله تعاود باش تبان لكم فين غدور. برافو مزيان، ها هي غدير marche arrière ديالها مزيان، وغتشوف العبار الثاني اللي على اليسار، غتشوف العبار الثاني على حساب داك العبار اللي مولف كتخدم به دائما، هو هذاك ما تبدلوش. يعني انا بهاد الوضعية هادي راه ما غيبانليش العبار هو هذاك، فهمتي؟ مقارنة مع هي جالسة لهي راه غيبان ليها العبار ديالها هو هذاك مزيان. يعني ملي بان ليها العبار ديالها هنا غدور كلشي على اليسار، هي راه دورات كلشي على اليسار زربات، فهمتي؟ ما خلاتنيش باش نصور، ماشي مشكل. المهم اهم حاجة هي نفهمو، الاولى دورنا على اليمين والثانية دورنا على اليسار، وها حنا غاديين راجعين وكنشوف في التروطوار. هاي شتي غير كتعاود لك مع التروطوار كتوقف صافي، كتعاود الروايد ديالها مزيان. دابا سالات parking ديالها، تدور كلشي على اليسار وتخرج بحالها، وتخرج بحالها، وتخرج بحالها، وتخرج. كما شفتوها هي خارجه تمشي حتى عند واحد الخط كاين تما اللي في القدام، غدور العكس كلشي على اليمين، غدير marche arrière وترجع. ملي نكون راجع في شنو خصني نحضي؟ خصني نشوف نحضي المراية اللي على اليسار ديالي، نشوف المراية ونرجع ال maximum عند التروطوار، واخا هادي التروطوار ماشي مشكل، واخا هادي هي رجعت كلشي على اليسار، رجعت اللور عند التروطوار، دورات كلشي على اليسار وغتخرج بحالها. ها هي خارجه فيها تمشي دابا، غتحدي واش كاين شي واحد جاي. طبعا حيت الطريق خدامه، الطريق عامرة. ها هي خارجه عاوطات الروايد ديالها وهي ماشية وكتركز، حيت عندها واحد التروطوار قدام تما. ها هي دورات واحد نص دورة، ما بقاش غير ندور، خصني نشوف نركز نحضي الطوموبيل ديالي في غادا، فهمتي؟ ها هي برافو، عاودت الروايد وانا غادي وانا حاضي فين مايلة الطوموبيل ديالي. كما قلنا شحال ما شفنا بعيد، شحال ما شفنا في المستقبل مزيانه لينا حنايا. قلنا الاخوان شحال ما شفنا في المستقبل ديالنا مزيان. يعني اهم حاجة كما قلت لك، اللي غيقول لي راه ما كنتحكمش في ال direction، ما كنتحكمش في الضمان ديالي، نقول له والله العظيم ما تبقاش تشوف تحني راسك، علي راسك وشوف بعيد، وبقى تسقسي راسك فين مايلة هاد الطوموبيل هادي. المهم على اي جات قدات الطوموبيل ديالها مع التروطوار على اليمين، ما خصناش نكونوا بعادين. جبرات العبار راه داك سكوتش على اليسار ديالها، شفتي غيجيها مقابل مع ديك كوما، غدور كلشي. ها هي دارت ال signal ديالها على اليسار وهي داخله. كتشوف واش ما جي شي واحد، ما كاين حتى شي واحد. حنا داخلين، ها حنا داخلين، واحد، جوج، ثلاثة، صافي. كتجي هاد الطوموبيل في الوسط كتوقف، ايوا زيد، كتعاود ترواي ديالها، برافو، وكتدخل. هادو هما les étapes ديال الامتحان اللي كاينين، هادو هما les étapes ديال الامتحان اللي كاينين. كمل. بالضبط. ما دخلتيش، باقي ما دخلتيش. واخا، دابا حنا دخلنا الكراج. هذا كان دايز. هذا هو الكراج. دابا شنو بقى لينا؟ نخرجوا من الكراج. الخرجه كيفاش كتكون؟ شوفوا معايا، حنا درنا marche arrière وكنخلي روايد كيما هما، ماشي بحال شي وحدين كيدخل الكراج وكيبقى يدور في الكراج باش يخرج بالروايد دايرين. لا، كنخلي الروايد معاوطين وكنخرج. كيبان لي داك العكاز راه على اليسار، اللي بان لك كيبان لك شويه كتوقف، تجمع كلشي على اليمين. شوف مراية اليسار ديالك، مشي قرب للتروطوار ديالك مزيان، تتقرب للتروطوار مزيان وقف باش كتربح l'espace ملي تكون خارج. ملي تسالي، ملي كتكون خارج كتكون انت ربحتي l'espace قدامك، يعني ما عندك مناش تخاف ديك الساعه، ما تبقاش تزير راسك، استغل مزيان. هي رجعت مزيان لل trottoir، donc حنا ما غتبان ليناش مراية مزيان، كنعتذروا. OK، اهم حاجة هي الطريقه. صافي، دورت كلشي على اليسار، première ديالها ها هي غادا، ها هي خارجه ياك، خرجت عاودت الروايد ديالها ومشات، والسلام عليكم.